اليوم ال vlog عند قصر الرئيس السابق. اليوم الثاني ببرج اسلام، لانه اول يوم اجينا وقت نزلنا من الجبل، من الجبل والثلج على البحر. صرنا مشكلة على فكرة بسبب الدرون. شوفوا هون الدرج كيف، وتابعوا هذا الفيديو للاخير لتشوفوا اقوى vlog في برج اسلام بعد ما غطينا حلب وحمص ودمشق وقلاع وجزر سوريا. صار دور هذا المكان الساحر. وهلا خلونا نشوف كيف رحنا من طرطوس على اللاذقية. صباح الخير باليوم العاشر من طرطوس، مدري ال40 مدري ال60، بس بدنا نعبي بنزين. بتعرفوا وين انا هلا؟ انا عند شارع المينا، هذا الشارع خلقت وربيت فيه. لا انا خلقت هونيك طرطوس القديم، ربيت هون نفس الشارع، باوله من جهة البحر خلقت وباخره ربيت. اهلي ما طلعوني من الشارع الحمد لله، قصدي من الشارع. رامي ومشاكل البنزين. فمثل ما شايفين هون كان في سور كان مسكر هذا المنظر، بس وقت التحرير شالوا السور بقى صار فيك تشوف البورتو دغري، يعني حتى هذا المنظر كنا محرومين منه. If I drown, would you pull me back to you? If I drown in your poison. هي سيارة الشرطة خالصة بطارياتها عم تساعد الزلمة. شوف، لا والله ما بدي خبز يا خالتو. وهاي الشيخ ظاهر باللاذقية. In your poison. وصلنا اكثر المحلات اللي انا كنت متحمس اجي صورها بسوريا. اكثر المناطق اللي مبسوط بزيارتها، طبعا سوريا كلها بدي زورها. ولك القصر ابن الحرام وين كان عايش. اليوم الثاني ببرج اسلام، لانه اول يوم اجينا وقت نزلنا من الجبل من الثلج مثل ما انتم شفتوا شو صار معنا، فرجعنا لنطير الدرون مرة ثانية وناخذ لقطات جديدة. بس الصراحة الشمس كثير كثير قوية والطقس احلى من ما كنا متوقعين. شوفوا هون الدرج كيف. طبعا هلا المنطقة هون هي نظيفة نوعا ما، شوي من الوسخ، بس بتمنى تضلها هيك، لانه هيك منطقة حرام عن جد نوسخ. صدقوني ما حدا رح ينظفها او يوسخها غير نحن، بس الشغلة هي بايدنا، مثل هيدي الكرتوني. حرام على هيك منظر حلو، فنجان قهوة. هلا خلونا نطير الدرون. جماعة بس حاولوا عن جد جيتوا نظفوا، او على القليلة لا تنظفوا بس شيلوا وسخكم انتم، تمام؟ بس ما اكثر. جد حاولوا كلياتنا ان ننظف، لانه هذا المكان نعمي، نعمي هذا لسوريا، ونعمي لان نحن كسوريين. ليش انا كنت موطي هيك؟ ما بعرف. حاولوا كمان شدوا ظهركم، ارفع راسك فوق، انت سوري حر. كل هالجمال واللطافة وما عم ياخذ ال focus. المهم نحن حاليا بالزراعة، بكل مكان الاجواء بتكون اقوى من اللي قبله. مو في محلات، رح ننزل نتسوق شوي هلا، بعدين رح نرجع نكمل على طرطوس. يعني vlog اللاذقية كان في سومر، كان في برج الاسلام، شفنا قصر الرئيس. صرنا مشكلة على فكرة بسبب الدرون، لان كان لازمنا تصريح وانا ما كنت طالب تصريح، بقى حليناها، مسحنا بعض المقاطع مبين فيها القصر. بشكل مباشر. هلا رح نكمل تسويق، صوركم عجقة. طبعا اللاذقية معجوقة أكثر من طرطوس بشوي. هلا رح صور بالدرون، حشت التليفون والكاميرا خلص شحنة بقى، ما بقى فيني صوركم بشيء. إذا زبط بالدرون لأن في هوا مثل ما انتم شايفين رح صور، ما زبط وراح الدرون بيكون خلص ال vlog تبع اللاذقية لهون.